عسلامة. ال recette متاعنا اليوم كسكسي بالدجاج، طلبوها مني متابعين أجانب، مصارى ويونانيين، donc باش نحاول نعملها بالتفصيل الممل. قبل ما نبداو ما تنساوش تعملوا j'aime، commentaire واشتراك في القناة. donc في المقفول متاعنا نحطوا الدجاج متاعنا، نحطوا دجاج، زيت، بصل مقصوص، نحركوهم بالقدا، نقليوهم مع بعضهم بالقدا بالقدا، تحريك جيد، تقلية باش يساعدنا انه الدجاج متاعنا يطيب بسرعة. من بعد ما نحركو بالقدا نزيدوه طماطم. انا نستعمل ديما هذيك خاطر عجبتني، طماطم سايلة، اما ما يعادل زوز معالق كبار طماطم معجونة. نخليهم يغليو بالقدا ونحطوا البهارات متاعنا، الفاح، ملح، فلفل اكحل، تابلو كروية، بابريكا وشوية هريسة كي يحبوها حارة. نزيدو الحمص مع التحريك، بعديكا نزيدو مقدار نصف لتر ماء ونحطو الخضرة متاعنا. انا حطيت جزر، بطاطا وبصل، نغطيهم نخليهم يطيبوا. من الشيرة الاخرى نحضروا الكسكسي متاعنا. ناخذو، انا عملت مقدار 250 غرام، نصف، ربع رطل، مش نص رطل خاطر برشا يولي. نحطو شوية ملح وشوية زيت ونحركوهم بالقدا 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 لين يدخل الزيت في الكسكسي متاعنا. بعديكا نعبيهم في المقفول ونحطوه فوق الكسكسي، فوق المرق اللي كنا نشوفو فيه باش يعمل التفويرة الأولى. بعد ما يتفور التفويرة الأولى نحطوه ونغموه بالماء السخون، ما نمسوهوش ما نحركوهوش، juste نخليوه بالماء متاع 5 دقايق، ça va dépendre احنا والكسكسي كيفاش، لين يشرب كيما شفتوه هكاكا. ونعاودو نحطوه في الكسكاس متاعنا باش نعملولو التفويرة الثانية. بعد ما حطيناه بالقفاه متاع المغرفة نعملو نقبة في الوسط باش يطلع البخار ويعاون باش في ساعة يطيب. voilà، une fois طاب نحطوه في الاناء، الوعاء متاعنا، نحلوه شوية بالسياسة باش ما يعجنش ونغطيوه نخليوه يبرد شوية، ما نسقيوش tout de suite باش ما يعجنلناش. تويكا نسقيو بالمرق متاعنا، كل واحد كيفاش، فما اللي يحبو مسقي برشا وفما اللي يحبو شايح شوية، عينك ميزانك وانتي ونوع الكسكسي زاده. نخلطو واحدة واحدة، ما ننزلوش باش ما يعجنلناش، نخليوه من بعديكا يشرب السقا متاعو، نجمو نغطيوه ونخليوه شوية، من بعد نزينو الطبق متاعنا كيما نحبو. الكسكسي متاعنا حضر، صحة وبشفاء.